ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هجرب معاكم مكنسة توتال للتنظيفات. المكنسة دي توتال عاملاها لتنظيف العربيات، لكن انا النهارده هجربها معاكم في تنظيف البيت. حبيتها جدا لان هي صغيرة في الشيل وخفيفة وسهلة جدا في الاستخدام زي ما انتم شايفين كده. بيجي معاها نفس الادوات اللي بتيجي مع اي مكنسة كهربائية عادية لما بنيجي نشتريها. بيجي معاها 3 اشكال من التنظيف واتنين تيوب، واحدة ثابتة وواحدة متحركة، وليها اشكال جدا من التركيب. ممكن اركبها كده على طول او ممكن احط لها التيوب الطويله زي ما انتم شايفين او التيوب المتحركه وابدا استخدمها. لقيتها عمليه لما اجي انضف فوق اسطح الدواليب او اسطح المطبخ، الحاجات اللي بتبقى محتاجه حاجه اشيلها خفيفه واقدر اتحرك بيها لما اطلع على السلم. بيجي معاها البطارية بتاعتها والشاحن. هي بتتشحن في خلال ساعتين وبتشتغل معاكي برضو في خلال ساعتين. البطارية سهلة جدا ان انتي تركبيها زي ما بنوضح ليكم. وبيبقى الزرار بتاعها الاون والاوف، بيبقى فوقيه سرعتين هاي ولو. وده كده وانا بفتح بشيل الجزء اللي بيكون فيه الفلتر اللي بيتكون فيه التراب، بفتحه بكل سهولة بالزرار بتاعه كده، اروح شايلاها واروح مفضيه التراب وارجع اركبها تاني. هنا كنت بوريكم الاشكال اللي بتيجي معاها. وجربت بقى التيوب الثابتة كأني هكنس السجادة عادي، ولقيتها ماشية على السجادة تمام. جربتها برضو على السيراميك وقلت اشوف قوتها في تنظيف التراب. لقيتها حلوة جدا وقوة الشفط بتاعتها بجد كويسة جدا للاستعمال اليومي في البيت. هنا كنت بجرب الاشكال التانية للتنظيف علشان اشوف اذا كانت فعلا هتشفط زي الشكل الاولاني ولا لا. بس برضو للأمانة ما اقدرش اعتمد عليها اعتماد كلي في البيت، يعني ما اقدرش اقول ان انا هجيبها واكنس بيها يوميا واكنس بيها الشقة كلها مرة واحدة. هي ممكن تكون اسيست المكنسة بتاعتك الاساسية في البيت، يعني حاجة وقعت على السريع عايزة تطلعي فوق الدولاب تكنسيه قبل ما تمسحي مثلا، حاجات زي كده. لكن ما تعتمديش عليها اعتماد كلي في البيت. وطبعا هي اساسي للعربية، وده شيء ممتاز ان انا اقدر استخدمها في العربية وفي البيت. فدي حاجة كويسة جدا بالنسبة لأسعار المكانس التانية اللي هي من غير أسلاك وكده. من برضو الميزة اللي فيها ان هي من غير سلك، ودي كنت اكتر حاجة انا حبيتها فيها، ان هي مجرد ان هي بتتشحن تبقى عملية معايا في اي وقت اقدر اجيبها بسرعة واستعملها. وهنا كنت بوريكم ازاي انا هشحن البطارية، شلتها كده دوست على الزرار وبعد كده حطيتها في الشاحن بتاعها لمدة ساعتين في الكهرباء. وبكده وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. ما تنسوش تعملوا لي لايك وتشتركوا في القناة بتاعتي عشان يوصل لكم كل جديد، واشوفكم في فيديو جديد وفكرة جديدة. باي باي.